بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. هذه الآيات في ختام سورة الحشر من المواعظ العظيمة في كتاب الله تبارك وتعالى. قول الله: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، يعني أن الله تبارك وتعالى لو وجه هذا الكلام الموجه للإنسان هنا إلى الجبل لكان تأثر الجبل أنه خشع، وخشوعه ذله وخضوعه ويعني تطامنه إلى الأرض، ثم التصدع، والتصدع التشقق، خوفا ورهبة، لأن هذا الخطاب خطاب الله تبارك وتعالى. هذا الخطاب القرآن فيه وعد، فيه وعيد، ووعيد شديد، وعيد بالنار وبالعذاب وبعقوبة الرب تبارك وتعالى، ويخوف الله تبارك وتعالى عباده. فهذه المواعظ العظيمة وهذا الخطاب الذي فيه تكليف، ثم ما بعد هذا التكليف من الثواب والعقاب، لو أن هذا موجه للجبل وأنه هو الخطاب هذا موجه له، لكان حال الجبل على هذا الصورة التي بينها الله تبارك وتعالى من التصدع والخشية، والإنسان كان أولى بهذا. لكن الإنسان الكافر أشد قساوة من صم الجبال. قال جل وعلا: وتلك الأمثال نضربها للناس، هذا مثل يضربه الله تبارك وتعالى للناس لعلهم يتفكرون. ثم قال جل وعلا: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله اسم الله تبارك وتعالى، الاسم العلم على ذات الرب تبارك وتعالى، الله الإله الذي لا إله إلا هو، لا معبود في الوجود كله بحق إلا هو، وكل من عبد غيره فإنما عبد باطلا وعبد كذبا، فإنه لا إله إلا هو، لا معبود يستحق العبادة في الوجود كله إلا هو، وذلك أنه خالق الخلق ومدبر الكون سبحانه وتعالى، والمنعم المتفضل به، ولم يشاركه أحد سبحانه وتعالى، ولا يشاركه أحد، ولا في خلق ذرة ولا في تصريف ذرة. فكيف يكون هناك عبادة لغيره؟ كيف يعبد؟ فمن يخلق كمن لا يخلق، أفلا تذكرون؟ فكل ما سواه مخلوق مربوب له، الله تبارك وتعالى ربه، فكيف يؤخذ من هذا الخلق من يعبد مع الله تبارك وتعالى؟ فهو الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى في الكون كله، لا إله حقا. وأما إله باطل فالأرض قد ملئت بالآلهة الباطلة، وقد عبد الناس آلهة شتى في السماء والأرض، لكن كل هذه الآلهة باطلة. لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. الغيب والشهادة بالنسبة إلى المخلوقين، فإن كل مخلوق قد يعلم ما
يعني يقع تحت حسه أو تحت سمعه أو وصل له علمه، وهناك أمور غائبة عنه لا يعرفها. هذه المخلوقات كلها، الملائكة والجن والإنس. والله سبحانه وتعالى لا غيب عنده، كل شيء عنده شهادة، لا يغيب عنه من هذا الخلق كله مثقال ذر ولا سقوط ورقة. يعني أي فعل لأي مخلوق في السماوات وفي الأرض، وهو الله في السماء والأرض، وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. فكل ما يحدث في السماء وكل ما يحدث في الأرض كله بعلم الله تبارك وتعالى، لا يخفى على الله تبارك وتعالى شيء. هذا. ثم هناك من الغيوب ما لا يعلمها إلا هو سبحانه وتعالى، ما يعلمها أحد. يعني المخلوقين يعرفوا شيء من الغيب، شيء من يعني الشهادة، وهناك غيب عنهم. لكن هناك غيب قد خبأه الله تبارك وتعالى فلا يعلمه أحد، لا أحد دون أحد، لا الملائكة ولا الإنس ولا الجن. مفاتيح الغيب 5 لا يعلمهن إلا الله، لا تعلمها الملائكة ولا يعلمها أحد، وهي أنه لا يعلم ما في غد إلا الله سبحانه وتعالى. ولا يمكن أن يعرف إنسان ما في غد إلا أن يعلمه الله تبارك وتعالى أنه سيكون كذا. أما ما في غد لا يعلمه إلا الله. إن الله عنده علم الساعة، هذا أول شيء. فعلم الساعة الله تبارك وتعالى قد أخفاها عن جميع خلقه سبحانه وتعالى. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. يسألونك عن الساعة قل إنما علمها عند الله لا يجليها لوقتها إلا هو فلا تعلم. فالقول بأن يعني نهاية هذا الكون إنما ستكون بنجم يأتي وأنه سيصطدم بالأرض وأنه سيكون كذا ويمكن معرفة حسابه ومعرفة وقته كله كذب. لا يعلم متى تأتي الساعة إلا الله سبحانه وتعالى. كل من على الأرض وكل من في السماوات لا يعلمون الوقت الذي سيقيم الله تبارك وتعالى فيه الساعة. حتى الملك الذي يأمره الله تبارك وتعالى بالنفخ في الصور لتكون الساعة لا يعلم متى يكون ذلك، وهو الآن قد التقم القرن وينتظر متى يأمره الله تبارك وتعالى بهذا. كيف يقول النبي أهنا وقد التقم صاحب القرن ويعني حنى يعني جبهته ينتظر أمر الله تبارك وتعالى. فالساعة علمها إلى الله تبارك وتعالى لا يجليها لوقتها إلا هو. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. فهذا الغيب الذي لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. فهو عالم الغيب والشهادة بالنسبة لمخلوقاته، الغيب والشهادة الإضافي بالنسبة للمخلوقات. والله لا غيب عنده سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. وقال قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. فهذا علم الله تبارك وتعالى بالغيب. قال وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. سقوط ورقة قد يراها الإنسان وتكون بعلمه وينظرها، لا، فهذا من الشهادة بالنسبة للإنسان، وهو شهادة عند الله تبارك وتعالى. فالله على كل شيء شهيد جل وعلا. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. يعني أنه بعلم الله تبارك وتعالى، بالعلم القائم بذات الرب سبحانه وتعالى، وكذلك قد أحصاه الله تبارك وتعالى وكتبه وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. كتاب مبين بين واضح أو مبين لكل الموجودات، فلا يغيب عن هذا الكتاب ذرة إلا وهي موجودة فيه. هذا كتاب القدر، كتاب المقادير. عالم الغيب والشهادة هو الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. الرحمن عظيم الرحمة، ورحمة الله تبارك وتعالى وسعت كل خلقه، لأن كل مخلوق إنما خلق بمقتضى رحمة الله تبارك وتعالى.
النظر في هذا المخلوق نجد أنه يعني عنصر الرحمة هذا موجود فيه. فصور النبي صلى الله عليه وسلم يعني هذه الرحمة، قال إن لله 100 رحمة وزع منها واحدة وسعت الخلائق. كل الخلائق يتراحمون بهذه الرحمة التي أنشأها الله سبحانه وتعالى في يعني قلوب هذا الخلق. يقول من هذه الرحمة ما ترفع به الفرس رجلها عن ابنها. الفرس حيوان وابنها يكون تحتها مولود الآن، وممكن لو سقطت يعني قدمها عليها تقتل، لكنها بمجرد ما يعني تحس أن ابنها تحت قدمها على طول ترفع دي من رحمتها به. وانظر عدد الرحمة الكبرى في كل يعني هذه الأنثى، أنثى الحيوان، أنثى الإنسان، أنثى كذا الطير، كيف أو عطفها على يعني ولدها وعطف الطير على فراخه والعناية به. والأرنب ينتف، أنثى الأرنب تنتف شعرها وتجعل بيت لأولادها وصغارها وتكسوهم بهذا يعني البيت الذي تصنعه من شعرها الذي يعني تنزعه نزع، ثم ترضعهم في هذا الظلام وتأتي إليهم ترضعهم وكذا. هذه رحمة، هذا من رحمة الله تبارك وتعالى التي وسعت كل شيء. ورحمتي كما قال جل وعلا ورحمتي وسعت كل شيء، فكل ما في هذا الوجود إنما وسعته رحمة الله تبارك وتعالى. فهو الرحمن الذي وسعت رحمته كل الخلائق. وفي دعاء الملائكة ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلم، فرحمته وسعت كل الخلائق، وعلمه سبحانه وتعالى وسع الخلق كلهم، لا تخرج ذرة عن علمه سبحانه وتعالى بل بعلمه. الرحيم من شدة الرحمة كذلك، فهو رحمن وهو رحيم سبحانه وتعالى، كل هذا مشتق من الرحمة. والرحيم قيل إن هذه رحيم يعني هذه تدل على رحمة خاصة، فإن الله له رحمة عامة تشمل كل الخلائق بما فيها الكافر. فالكافر مخلوق برحمة الله تبارك وتعالى. انظر بدءا من خلقه من نطفة، ثم يكون رجل ويكفر بالله تبارك وتعالى، ومع ذلك فإن الله يكلأه ويطعمه ويسقيه ويرزقه. والنبي يقول لا أحد أصبر على أذى من الله. ينسبون له الولد وهو يرزقهم ويعافيهم، فينسبون الولد لله فيشتمونه ويجعلون لله تبارك وتعالى ند ونظير ومثال، والله تبارك وتعالى مع ذلك يرزقهم ويعافيهم سبحانه وتعالى. فلله رحمة خاصة، الرحمة الخاصة التي يختص برحمته من يشاء، هذه رحمة الإيمان، هذه رحمته بالإيمان والهداية والتوفيق إلى دار جنته وكرامته، هذه رحمة خاصة. وهذه الله تبارك وتعالى يختص بها من يشاء، يختص برحمته هذه الخاصة اللي هي رحمة الإيمان من يشاء. وهناك من خلق الله تبارك وتعالى من لا يدخل في هذه الرحمة، وذلك أنه استغنى عنها فاستغنى الله تبارك وتعالى عنه. لما يستغني الإنسان عن رحمة الله هذه ولا يريد أن يدخل فيها ولا يريد أن يسلك طريق الخير، فإن الله تبارك وتعالى يحرمه منها، كما قال جل وعلا يعني في كلامه لموسى ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. الشاهد في هذه الآيات قول الله تبارك وتعالى ورحمتي وسعت كل شيء. هذه رحمته للخلق والرزق والإحياء والمات، رحمته الدنيوية التي خلقت. ثم قال فسأكتبها هنا للذين يتقون، هذه الرحمة الخاصة
يكتب الله تبارك وتعالى رحمته هذه الخاصة للذين يتقون يخافون الله تبارك وتعالى. فهؤلاء أهل تقوى الله تبارك الذين يتقون الله ويسيرون في طريقه، فهؤلاء يشملهم الله تبارك وتعالى برحمته الخاصة التي قال فيها يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. فالله هو الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا هو الله الذي لا إله إلا هو. هذا في كل هذه الآيات الثلاث أعاد الله تبارك وتعالى هذه الفقرة، هو الله الذي لا إله إلا هو. هذه أعظم حقيقة، لا حقيقة في الوجود أعظم من هذه الحقيقة، وهي أن الله سبحانه وتعالى هو الإله الذي لا إله إلا هو، وأنه ليس في الوجود كله إله غيره، إنما هو إله واحد. وأما الذين قالوا بأن هناك إله آخر اتخذوه كالشمس التي عبدوها والنجوم والملائكة الذين عبدوا من دون الله طبعا بغير رضاهم، وعيسى عليه السلام الذي عبد من دون الله لكن بغير رضاه، ما طلب هذا ولا دعا الناس إلى هذا، ولكن الناس قالوا هذا فيه، وقد قال لهم كما سيقول لهم يوم القيامة ويقول لله عز وجل معتذرا ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن يعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. وكذلك عزير الذي عبد من دون الله، وما يسمى بالأولياء الذين عبده من عبدهم من دون الله، فنسبوا إليهم فعل الله تبارك وتعالى وصفات الله، نسبوا لهم علم الغيب أنهم يعلمون الغيب، نسبوا لهم التصريف في الخلق، بعضهم يتصرف في وحوش البر، وبعضهم يتصرف في حيتان البحر، وبعضهم يتصرف في المخلوقين، تعالى الله عن ذلك. لا أحد يتصرف في نفسه إلا بإذن وأمر مولاه سبحانه وتعالى، ولم يوكل الله تبارك وتعالى أحد أن يتوكل بأحد قط، بل الله تبارك وتعالى هو الوكيل بكل شيء سبحانه وتعالى، هو على كل شيء وكيل. أما أن يكون شخص الله تبارك وتعالى وكله بحيتان البحر هو الذي يرعاها وهو الذي يكلأها، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا، بل الله تبارك وتعالى هو الموكل بكل خلقه جل وعلا. فنسبوا لهؤلاء الذين عبدوهم من دون الله هذا، ونسبوا لهم بعد ذلك أن إدخال الجنة وإدخال النار، فأنهم هم الذين يدخلون من شاء الجنة ويدخلون من شاء النار، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. بل لا شفاعة عنده إلا بإذنه سبحانه وتعالى، ولا يستطيع أحد أن ينفع أحد بنافعة إلا بأمر الله تبارك وتعالى. والنبي قد قال صلوات الله والسلام عليه يا فاطمة بنت محمد اعملي فلا أغني عنك من الله شيئا. فهؤلاء الذين اتخذوا لهم آلهة من دون الله كذب قد كذبوا وافتروا، والحال أنه لا إله إلا هو، والله الذي لا إله إلا هو، لا معبود بحق إلا هو، بكل أنواع العبادة التي هي اسم جامع لكل ما يحبه الله تبارك وتعالى ويرضاه من العبد. فالصلاة عبادة، والصوم عبادة، والحج عبادة، والذبح عبادة، والنذر عبادة، كل هذا الذي يشرعه. ومخافة الله تبارك وتعالى عبادة، وخشيته ورجاؤه ومحبته سبحانه وتعالى. فالله يعبد بكل ما أمر أن يعبد به سبحانه وتعالى، نعبده بالذل وبالخضوع بطاعة أمره سبحانه وتعالى، بالصلاة له، بالصوم له، بالحج له، بالسجود له، بالركوع له، بالقيام بين يديه، بالطواف ببيته، بالسعي كما أمرنا سبحانه وتعالى. كل هذه اسم شامل للعبادة، بأن نحل ما أحل، أن نحرم ما حرم، أن نقف عند أمره وعند حدوده، ألا نطيع أحد في معصيته. فمن أطاع مخلوقا في معصية الخالق لا يحل، لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق قط، أن لا نشرع إلا تشريعه. قال الله تبارك وتعالى في الذين أرادوا أن يحلوا الميتة قال وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. تشرك بالله تبارك وتعالى إن أطعت المشركين فيما شرعوه لأنفسهم من تحليل الميتة. قال جل وعلا ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. ما قال إنكم لا يعني عاصون ولا ظالمون، بل قالها بالنص إنكم لمشركون، فجعل طاعة يعني الكفار فيما يعني يعصى به الله تبارك وتعالى تحليل ما حرم الله إنما هو شرك بالله تبارك وتعالى. فهذه يعني الجملة أعادها الله تبارك وتعالى في هذه الثلاث الآيات التي ختم بها سورة الحشر: هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله الذي لا إله إلا هو. ثم قال جل وعلا الملك. الله الملك اسمه وصفته سبحانه وتعالى، وكونه الملك أولا لأنه هو الحاكم في عباده سبحانه وتعالى، فأمره هو الذي يسير، أمره الكون القدري، وكذلك أمره الشرع الديني، فالأمر كله له. أمر الكون القدري فما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، وكذلك أمره الشرع الديني، أمره الشرع الديني في أن يحل وأن يحرم وأن يشرع لعباده سبحانه وتعالى ما شاء، فهو الملك. ثم هو الملك لأنه يملك كل ما سوى الله تبارك وتعالى، إنما هو ملك لله. الله هو الذي أبرزه من العدم، أخرج كل هذه الموجودات من العدم، السماوات والأرض. السماوات والأرض هذه الموجودات الله تبارك وتعالى هو الذي خلقها. عرش الله، كرسيه، سماواته، أرضه، كل العوالم الموجودة في السماوات والأرض، عالم الملائكة، عالم الجن، عالم الإنس، عالم الطير، عالم الحيوانات، كل هذه العوالم الله تبارك وتعالى ربها هو الذي أخرجها من العدم سبحانه وتعالى، وهو مالكها. فلذلك هو الملك على كل هذا الملك، لأن الملك هذا كله له سبحانه وتعالى، فهو الذي يملكه. قل اللهم مالك الملك، فهو مالك هذا الملك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يعني تمليك الله تبارك وتعالى لغيره إعارة، ثم إذا شاء الله تبارك يعني يعيره هذا مال، جاه، سلطان، يعيره إياه، ثم ينزعه منه سبحانه وتعالى وقت ما يشاء، فيهب الملك لمن يشاء، والله يؤتي ملكه من يشاء سبحانه وتعالى، وينزعه الله تبارك وتعالى منه وقت ما يريد سبحانه وتعالى. فالله هو مالك الملك كله، فهو الملك على الحقيقة. وكل ملك غيره إنما هو ملك عار، ملك وقتي، لأنه في مدة معينة أولا إن كان ملكه الله تبارك وتعالى، ثم إن ملكه إنما عطاء له من الله تبارك وتعالى، الله هو الذي ملكه فهو إعارة، ثم يستطيع الله تبارك وتعالى ويفعل الله أن ينزعه منه متى شاء سبحانه وتعالى. أما الله فهو الملك على الحقيقة، الملك ملك مستقر وثابت، والدين خالص له سبحانه وتعالى. لم يملك الله تبارك وتعالى هذا الملك غيره، ولم يرثه عن سواه سبحانه وتعالى، ولا يستطيع أحد أن ينزع منه ذرة من ملكه سبحانه وتعالى، ولا يملك شيء. فالله هو الملك على الحقيقة. وأما غيره ممن يسمى ملك فإنما هو ملك يعني بالإعارة، ملك مستعار. الله تبارك وتعالى أعاره هذا الملك ويستطيع أن يد، فليس ملكا حقيقيا، يسمى ملك لكن هذا ملك بحسبه، وذلك أن الله تبارك وتعالى ملكه ما ملكه في وقت محدد، وقت حياته، قد ينزعه منه قبل حياته، فهو يعني إنما يعني مملك من الله تبارك وتعالى. الملك على الحقيقة الله القدوس المقدس، والتقديس هو التنزيه، والتنزيه هو الإبعاد عن كل سوء. فالله قدوس منزه عن كل عيب وسوء في ذاته، في أفعاله، في صفاته سبحانه وتعالى.
لا يتطرق إلى الله تبارك وتعالى أي نوع من النقص من ما يعترض ويعتري العباد. كل عباد الله تبارك وتعالى هم محل النقائص. النقائص في أنهم وجدوا بعد أن كانوا عدما، يعدموا وقت ما يشاء ربهم وإلههم سبحانه وتعالى، يأتيهم الغفلة والنسيان، يعتريهم الجهل، فلا يعلمون كل العلم، لا يعلمون من العلم إلا ما علمهم الله تبارك وتعالى. قالت الملائكة سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتقول الرسل قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. فالله سبحانه وتعالى هو علام الغيوب، ما أحد له من العلم إلا ما علمه الله تبارك وتعالى. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. أما الله سبحانه وتعالى فهو الذي وسع علمه كل الموجودات، فهو القدوس المقدس المنزه عن أن يغيب عنه وعن علمه صغير أو كبير. كذلك هو المقدس عن الشبيه والنظير، كل موجود له شبيه وله نظير، له نظراء كثيرين. الملائكة كل ملك له نظراؤه وله يعني من هم مثله، والبشر بهذه الملايين ما في واحد يتفرد، ما هو متفرد، كلهم ديت. وكذلك السماوات والأرض وكل المخلوقات، والله هو الفرد سبحانه وتعالى. الله هو الذي لا مثل له ولا شبيه له ولا ند له ولا كفء له ولا نظير له، بالتالي لا ولد له، لأنه لو كان له ولد لكان نظيره وكان مثيله، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك. فالله القدوس المقدس عن الند وعن النظير وعن المثال وعن الشبيه سبحانه وتعالى. وكذلك مقدس عن كل الآفات، فالجن والإنس يموتون، يمرضون، يجوعون، يعطشون، يحزنون، يجزعون، يصيبهم النقص، وكل هذه النقائص الله تبارك وتعالى لا يصيبه سبحانه وتعالى هذه النقائص. سبحانه الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. كذلك في أفعاله سبحانه وتعالى فلا يظلم، منزه عن الظلم، كما قال سبحانه وتعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. فالله سبحانه وتعالى مع قدرته على كل شيء لأنه لا يظلم سبحانه وتعالى، وذلك أن أعماله منزهة سبحانه وتعالى. كذلك لا يتطرق إلى أعماله العبث، لا يعبث ولا يلعب سبحانه وتعالى. لو أردنا أن نتخذ له ولا اتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين، ما كنا فاعلين. فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق. فالله هو الملك الحق الذي لا يلهو ولا يلعب ولا يعبث سبحانه وتعالى، بل كل أعماله مقتضى الحكمة، كل أعماله سبحانه وتعالى وأحكامه مقتضى الحكمة، لا يحيف ولا يظلم سبحانه وتعالى. إذن من صفة الرب تبارك وتعالى الملك القدوس، فهو المقدس المنزه عن كل عيب ونقص سبحانه وتعالى في ذاته، في صفاته، في أفعاله جل وعلا. السلام، قال السلف من المفسرون أن وصف الله تبارك وتعالى بالسلام أنه سلامته سبحانه وتعالى من كل الآفات، من كل الآفات، أنه لا تعتريه آفة سبحانه وتعالى كما يعتري البشر، بل هو السلام سبحانه وتعالى. وهذا أيضا يعني مقارب لمعنى القدوس من أسمائه سبحانه وتعالى. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سنأتي إن شاء الله إلى بقية هذا في الحلقة الآتية إن شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.